شوفي انا معشياهم يوم الخميس مكرونه. النهارده هغديهم بقى، مش هعشيهم، هغدي مكرونه برضو. ليه بقى؟ علشان اقول لكم على الطريقه بتاعتي اللي ناس كتير جدا جدا يا ام خالد عايزين طريقه اكون شمعه بتحترق عشانكم من عندي قبل العندي. بصي يا ست الكل، سهله، طريقه سهله وبسيطه جدا. اي بقى ايه كازارولا عندك، اي حل عندك، شوفي ايا كان اللي هتعملي فيه ايه، وهتنزلي بشويه زيت صغيرين، مش هتكتري، نقطه زيت. بتجيبي ايه بقى؟ انا لما كنت زمان كنت بعملها بالبصله. يعني انا اصلا ماما لحد دلوقتي ما بيحبوش ان هم ياكلوها بالثوم، بياكلوها بالبصل. تمام. بس انا بقى من ساعه ما اكلتها بالثوم في مطعم، وانا من ساعتها خلاص بقى ما بقتش اسلم من ان انا اعملها بالثوم والفلفل. فبنعمل ايه؟ ثوم وفلفل. وعلى فكره المكرونه لما بتتعمل بالثوم ما بتتعملش بالبصل، بيبقى طعمها خرافي خرافي خرافي، وعلى ضمانتي. جربوا دي وجربوا دي. بتنزلوا كده بالثوم وقرن فلفل حامي بارد حسب الرغبه. انا طبعا بعمله بارد عشان العيال عندي، فبعمله بارد. ونسيبوهم بقى كده يتحمروا مع بعض. على ما يتحمروا تكونوا بقى مجهزين ايه؟ الصلصه بتاعتكم. شوف انا سالقه المكرونه. الاهم من كل ده ايه بقى؟ اهم من الشغل تظبيط الشغل. ايه بقى الاهم من كل دوت؟ زي ما قلت لكم، الاهم من الشغل تظبيط الشغل. المكرونه ما بتتسلقش في زيت. المكرونه ما بتتسلقش في زيت. الزيت هيخلي الصلصه بتاعت المكرونه ما تمسكش فيها. عشان كده المكرونه لما بتحطوا على ايا كان، لو عاملين ايه، لو حاطين تمر هندي جوه الصلصه، مش هيمسك في المكرونه وهتحسوا ان هي خفيفه. فعشان كده ما تسلقوهاش في زيت. ملح بس، وقفوا عليها، مش خلاص وراكوا الديوان يعني، خلاص يعني الاشغال وراكوا قد كده، بتسيبوها وتسيبوها على النار لحد اما تعجن، فتريحوا دماغكم وتقوموا جايين حاطين لها زيت. المكرونه ما بيتحط لهاش زيت، ماشي؟ والتومه يا دوبك تتحمر كده تحميره خفيفه، مش هنسيبها لحد لما تمرر، هتمرر لنا المكرونه معاها. هي تحميره يا دوبك كده خفيفه، ماشي؟ التوم خلاص احمر. هننزل بايا كان نوع الصلصه اللي عندك ايه، تنزلي بقى كده بالصلصه، ماشي كده، ماشي. صلصه زي انا كنت مطلعاها، كنت محمره فراخ، كنت بدهن، بحب بقى ايه اي حاجه احمرها في الفرن ادهن بيها، والصلصه زيت بقت مني، فقلت احطها النهارده في المكرونه. معلقه فلفل اسود، معلقه ملح وفلفل اسود بس، ولا ماجي ولا رشه سكر ولا الاختراعات الغريبه اللي بنشوفها اليومين دول. هنعمل ايه؟ هننزل بشويه ميه صغيرين، شويه ميه صغيرين بس عشان ما تبقاش ايه، ما تبقاش تقيله قوي. هنقلب. بصوا شكلها اصلا، بصوا خطيره. طبعا عشان انتوا سالقين، مش عايزه اقول لكم الريحه قلب الشقه ازاي. طبعا عشان انتوا سالقين المكرونه مش بزيت، هتلاقوها مسكت فيها، مسكوا في بعض كده. بس ادي طريقه الصلصه. ولا بيتحط لها بقى رشه سكر عشان مش عارفه التسبيكه، عشان الحموضه والكلام اللي بنسمعه اليومين دول، اللي ما بيعملش اي حاجه، اي حشو في المحشي. سيبوكم من الكلام دوت. مفيش احلى من الحاجه ان هي تبقى بطعمها كده الحقيقي، بلاش اختراعات.